البارح في الليل مع تقريبا 2 الليل حنا ناعسين حتى كنتفاجئوا بالسقف طاح علينا. جاب الله ما نعس حتى شي واحد، ما نعس حتى شي واحد في هذاك البيت. المهم الحمد لله مليت ما كاينش حتى شي ارواح مشات. انا من احد الورثة، الورثة متفقين وبغينا قرار الهدم. ملي طلبنا قرار الهدم ما داروا معنا حتى شي حاجة. بغينا قرار الهدم باش نبنيو دارنا، لان هذا الشيء حنا هذا البني قديم مهدد. علاش ما بغوش يعطونا قرار الهدم؟ وحنا راه مده هادي وحنايا كنطالبوا به وما بغوش يعطونا قرار الهدم. كيفاش هاد الناس عطينا قرار الاخلاء وما بغوش يعطونا قرار الهدم؟ واش هاد الناس بغاو يديو لينا ديالنا ارضنا؟ هادشي حيت هاد الناس نعرف اشنو السبب، اشنو علاش، والملكيه ديالتنا وكل شيء. وحنا بغينا غير بغينا الارض باش نبنيوها. ساكنين دابا بحال عشوائيين حنايا، كلشي طاح، كلشي الحيوط طاحوا. انا كنقلدك باش توصل لسيدنا، باش هاد الناس ديال الجماعة يعطيونا قرار الهدم، بغينا نبنيو الملك ديالنا. هذا plafond غيطيح شي لعيبة بغيتي تصوريه ولا شي حاجة.